واقفين على دور الاكل. هون طبعا معروف هون بالكامات تبع صربيا الاكل كتير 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 سيء، يعني ما بتاكل طاول طاول. اكترية الخلق عم تشتكي من هالشي وما حدا عم برد عليهم.